السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملو لا كوريكسيون ديال ليكزامان دو تي بي سي ديال لاني 2020 2021. دونك هنا هاد لابارتي هادي هاد هاد لي دوني دو ليكزامان كونسيرن لا بارتي ديال لو راشا دي تيتر. يعني حيت هاد السيكاف فيها 3 بارتي. كاينه لا بارتي الاولى ديال ديال لا كرياسيون، من بعد كتجي لا سوسكريبسيون، من بعد كتجي لا لو غاشا فوالا. دونك هذه لا بارتي الاخرى في لاستيكاف هي اللي كيحط البروف صلاح الدين. دونك عندنا لو 6 4 2021 acquisition de 5 actions d'une SICAV action. Voilà. Acquisition de 5 actions d'une SICAV action. Prix unitaire ou prix du marché. يعني في le 6 4 2021 le prix du marché هو 1400,25 dirhams. C'est-à-dire la valeur liquidative le 6 4 2021 راه هي 1400,25 dirhams هو البري يونيتير. دونك هنا كانت لاكيزيسيون يعني لا سوسكريبسيون. يعني هنا جا لانفستيسور شرا 5 اكسيون من عند سيكاف اكسيون. فوالا لو 2 6 2021 هنا كان لو غاشا يعني ابخي ان موا et, et à peu près, je crois, 26 jours. Donc, un mois et 26 jours. Et là, l'investisseur, il a racheté ses parts. Euh, c'est-à-dire, il a vendu ses parts à la société SICAV. Voilà. La valeur liquidative de chaque action est égale à 1498,75 dirhams. Le prix du marché, le 2-6-2021, هو 1498,75. Droit d'entrée, 1,45%. Droit de sortie, 0,43%. La question هنايا هو quel est هو يما كيقول لك جوج الحوايج. يقول لك عطيني لو مونطون net accrédité dans son compte ولا يقول لك لو مونطون net unitaire à lui servir. يقدر يعطيك يعني كيستيون وحده في هاد لي دو كيستيون في هاد لي دو. يقول لك لو مونطون net unitaire à lui servir ولا يقول لك لو مونطون net accrédité. دونك كيفاش نحسبوا هاد لو مونطون هذا accrédité dans son compte؟ اول حاجه on calcule la valeur d'entrée. اول حاجه كندير لا فالور دونطري. لا فالور دونطري يعني باش تدخل للسيكاف، باش هو يدخل للسيكاف شحال لا فالور دونطري. دونك لا فالور دونطري كتساوي لي 5 اكسيون، 5 اكسيون مضروبه في 1400,25. هنا واحد النقطه مهمه نسيت ما قلتها ما وضحتها. هنا في لو 2 6 2021 هنا l'investisseur il a décidé de racheter ses parts, de racheter l'intégralité de ses parts. ويقدر يعطيك لو بروف، يقدر بوتيتر يقدر يعطيك واحد لو بورسونتاج. باغ اكزومبل يقول لك لو 2 6 2021 هاد l'investisseur ولا لو souscripteur il a racheté par exemple 60% de ses parts. يقدر يعطيك ان بورسونتاج ويقدر يقول لك بحال في هاد لوكا هادي ما عطاناش ان بورسونتاج، قال لك هنا l'investisseur il a racheté l'intégralité de ses parts. يعني il a vendu les 5 actions. Bien sûr, il les a vendues à la société SICAV. Donc هنايا le 2 6 2021 le souscripteur ou bien l'acheteur il a décidé
de, de racheter l'intégralité de ses parts à la société SICAV. يعني الدارجة يعني باع ليهم هذوك لي 5 اكسيون باعهم للسيكاف. كنقولوا غشة يعني بيع يعني البيع. إلا لاحظتي هنايا واحد الملاحظة مهمة، عندك هنا 1400 وهنا عندك 1400,25 وهنا عندك 1498,75. Donc هنا la valeur liquidative le jour du rachat elle est supérieure à la valeur liquidative le jour de l'acquisition, يعني le 6/4/2021. Donc هنا اوتوماتيكمون انت كتفهم راه عنده بلو فاليو اوتوماتيكمون. الا كانت لا فالور ليكيداتيف لو جور دو راشا صغر من لا فالور ليكيداتيف لو جور دو لاكيزيسيون لو جور داكيزيسيون، راه كتعرف راه عنده ما عندوش بلو فاليو، راه عنده موان فاليو. وفي هاد الحاله راه ما كنحسبوش لا غوتوني لا سورس، ما كنحسبوهاش حيت ديجا هو عنده موان فاليو. المهم هادي غير بعض الاضافات التوضيحيه. دونك نواصلو. دونك غنحسبو اول حاجه كنحسبو لا فالور دونطري. لا فالور دونطري كتساوي لو نومبر داكسيون اللي شرا في الاول. شرا هو ديال لو نومبر داكسيون؟ لو نومبر داكسيون اشتي في الاول 5 اكسيون. 5 اكسيون. دونك لو نومبر داكسيون هنايا عندنا 5 مضروبه في لو بري دو مارشي او بيان مضروبه في لا فالور ليكيداتيف لو جور داكيزيسيون ديال هذيك لي 5 اكسيون. هذه هي لا فالور دونطري. كنشدو لو نومبر داكسيون اللي عنده فوالا، حيت هو قال لك il a décidé de racheter l'intégralité de ses parts. وشحال عنده ديال لي زاكسيون؟ عنده خمسه ديال لي زاكسيون. دونك غنضربوهم في لو بري دو مارشي اللي هو لا فالور ليكيداتيف الاولى لو جور داكيزيسيون، غتعطينا 7001.25 درهم. من بعد كنحسبوا لا فالور دو سورتي. لا فالور دو سورتي شحال عنده هو، شحال هو نهار في لو 2 6 2021 شحال لا فالور ليكيداتيف، يعني بشحال غادي يخرج هو 1400. هذه هي لا فالور ليكيداتيف فوالا 1498.75. شحال ديال لو نومبر داكسيون اللي عنده 5 اكسيون. حيت هو كما قلنا في الاول il a décidé de racheter l'intégralité de ses parts donc 5 اكسيون. لو كانت مثلا باغ اكزومبل هذه غير رومارك، لو كان باغ اكزومبل il a décidé de racheter 60% de ses actions، غنشدو 5 اكسيون نضربوه في 60%. وكذلك هنا غنشدو 5 ديال لي زاكسيون نضربوه في 60%. هذا باغ اكزومبل. المهم هنا في هذه الحاله هنا il a décidé de racheter l'intégralité de ses parts، c'est-à-dire هنا 100% يعني لي زاكسيون كاملين. دونك لا فالور دو سورتي عندنا 5 اكسيون مضروبه في 1498.75 غتعطينا 7493.75 درهم. دابا حسبنا لا فالور دو سورتي فوالا. من بعد غنحسبو droit d'entrée. droit d'entrée كنشدو لا فالور d'entrée. لا فالور دونطري اللي حسبنا في الاول هي 7001.25 وكنضربوها في droit d'entrée. هادو هما لي droit d'entrée غتعطينا 101.52 درهم. من بعد غنحسبو droit de sortie. droit de sortie كنشدو لا فالور دو سورتي اللي حسبنا اللي هي 7493.75 درهم وغنضربوها في droit de sortie 0.43% غتعطينا 32.22 درهم. من بعد غادي نحسبو لا بلو فاليو. دونك لا بلو فاليو هي لا فالور دو سورتي اللي هي 7493.75 درهم. غنحيدو منها ثلاثه الحوايج، لا فالور دونطري بلوس دروا دونطري بلوس دروا دو سورتي. لا فالور دونطري راه حسبناها في الاول راه هي 7001.25، دروا دونطري راه هي 101.52 ودروا دو سورتي هي 32.22.
شحال غتعطينا بلي فاليو بوزيتيف. الا خرجت لك بوزيتيف راه عندك بلي فاليو، الا خرجت لك نيجاتيف راه عندك موان فاليو. هنا بوزيتيف، دونك 358.76 درهم بوزيتيف، دونك عندنا بلي فاليو. الا خرجت لنا موان فاليو ما تحسبش لا غوتوني لا سورس، ما تحسبهاش حيت عندنا موان فاليو. لا غوتوني لا سورس كنحسبوها على لي بلي فاليو. دونك عندنا هنا لا غوتوني لا سورس، غنشدو هذيك لا بلي فاليو اللي خرجت لينا اللي هي هذه 358.76 درهم، غنضربوها في 15%، غتعطينا 53.81 درهم. من بعد غنحسبو le montant net accrédité dans son compte. Le montant net accrédité dans son compte هو la valeur de sortie moins droit de sortie plus la race. Entre parenthèses, la valeur de sortie راه عندنا راه هي 7493.75 اللي حسبنا قبيله، ياك غنقصو منها droit de sortie اللي هي هذه 32.22 هي هذه زائد 53.81 راه هي هذه لا غوتوني لا سورس هي 7407.72 درهم. هذا هو لو مونطون نت اكريديتي دون سون كونت. بالنسبه لو مونطون نت يونيتير، لو مونطون نت يونيتير الو يسيرفير كنشدو 7407.72 كنقسمو على لي زاكسيون اللي عنده 5 اكسيون، دونك غتعطينا le montant net unitaire pour chaque action اللي هو 1481.05 درهم. كنتمنى نكون وصلت، واللي ما فهمش شي حاجه خلي لي ان كومونتير، والسلام عليكم.